العيد. Bon البنات، راني نشد هنايا هاد الجبيبه. Salut mes beautés، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا عاودت وليت لكم فيديو جديدة اليوم. هالفيديو حتكون على العيد الاضحى المبارك، ان شاء الله يا ربي تكونوا جوزتوه بالصحة والهنا. انايا هذا هو تاني عيد ليا مع زوجي ومع اهل زوجي وانا في داري، donc حبيت نشارك معاكم كل حاجة. بديتها la veille من يوم عرفة حتى le lendemain، حتى صبيحة العيد وحتى الثاني وثالث يوم عيد. هنا كنت رحت عند الحفافة، درت épilation sourcils ودرت brushing aussi. Après وليت للدار، لقيتهم جابونا الكبيشات كيما راكم تشوفوا هنايا، كانوا وصلوا، وهيا نحبطوا ensemble نشوفوا كبيشو تاعنا. تاكل في الخبز. كبيشو با ماكش تشرب الماء؟ لا، شرب الماء. با اش بيك؟ اش بيك تغزر فيا؟ قول دار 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 نشوفك. ماكش تبان منا، روح للها روح. في يوم عرفة خرجت شوية بكري من الخدمة، رحت directement la cuisine، وجدت درت les bricks، كانت عندي شوربة بعثتها لي عجوزتي، ربي يخليها لي ان شاء الله، وتليتلي وتعشينا به، فطرنا به plutôt. وفي السهرة كانت l'anniversaire تاع شيخي، donc هذا هو كان ال cadeau ديالو. وهنايا كانت لوستي وجدت كلش، كل حاجة، يعني هنايا كنا قاع كيف كيف، فرحنا به ودرنا له l'anniversaire، ان شاء الله العقوبة ل100 سنة. هذا واعر. يا عمري شباب هكا ولا بوكار. هادوما كانوا les gâteaux اللي وجدتهم عجوزتي، ربي يخليها لي ان شاء الله. كانت دارت هادوما اسمهم les tartelettes، وكيما راكم تشوفوا على بالكم بلا ما نسمي لكم كاع les gâteaux اللي كاينين. Bien sûr البنات، ما كاش كيفاش ندوز العيد بلا هاد الغنية. الطاعة يا رسول، الطاعة يا رسول. حبيت نوريكم هاد diffuseur تاع ايفل كان جابو mon mari. كيما قلت لكم راني نحب بزاف les parfums. Pardon، شوفوا هذايا بزاف ريحته شابه تهبل، ها هو تاع البطيخ، ريحته صح بطيخ البنات. Donc يجي هكا مغلوق، من بعد حلوة وديروا له هادوك les bâtons لداخل وتخلوه ي diffuser كاع الريحة تاعو. انا حنديرو في الصالون. هذاك ال bouchon اللي من الفوق نعاود نغلقوه، ندير له هادوك les bâtons. البنات، ما وريت لكمش الحنة ديالي. شوفوا لي الحنة تاعي، دابا غسلت يديا. شوفوا، ما شاء الله، جاتني بزاف شابه. شوفوا لي ال outfit of the day of صبيحة العيد. Bon البنات، راني نشيت هنايا هاد الجبيبه تاع كبيشو، راهي très tendance هاد العيد. Bien sûr، عيد 2025 برعاية هاد الجبيبه. Et bien sûr حندير هاد le parfum تاعي تاع Franck Ollivier، هكا جاي خفيف، ولبست لها هاد la chaîne تاعها، و bien sûr شريت لها طابليه assortie. Bon، ما شريتهاش هذه، جبتها déjà في الجهازي ولقيتها تخرج معاها parfaitement. Voilà، وهنايا درت شوية ricil، شوية l'eyeliner، باش يكون عندي نكون en bonne mine. Voilà، ماشي نكون صفرا. و bien sûr ما ننساش l'écran total تاعي. شوفي هدايا وقريب يخلص لي، انني ندير هدايا تاع بيوليدا، teinté بصح ماشي couvrant mais هايل. Et bien sûr ترطيب الجسم ضروري و déodorant هكذا. هذه هي، donc انا واجدين. طابليتي الشابة، شحال هي assortie مع الجبة ديالي. هنايا حنمسح الدروج كاع يتيك الله الله من الفوق لتحت، parce que ريحه تاع الكباش et tout راني حابة نحيها من ال frottoir assorti مع حوايجي. شوفوني. هنايا حان وقت الفطور. Donc هذيك الكبده كانت عجوزتي شقلاتها شوية باش تقدر تقطعها، ومن بعد درناها ملفوف، ودارت ثاني كبده مشرمله. وهنايا كنا وجدنا هادوما الكميات: betterave، حميس، هذيك التبوله و la macédoine، حطيتهم هكا فوق الطابله. زدنا قلينا les frites، و هذه هي، كان فطورنا بزاف بنين، وهذا ما كان. Après جاونا ضياف اللي قبلوا علينا، ضياف صغار، هادوما الجيران. هذا تاني يوم عيد. صباح الخير عليكم البنات. اني درت هنا un smoothie ب les bananes ودبس التمر و كونديا. Alors صحاباتي، دوك نوريلكم ال outfit تاع deuxième jour تاع العيد. Vu que راني حنقبل، donc حبيت نلبس حتى بالطبع والشان. Alors نبداو بهاد l'ensemble، magnifique ensemble جاي en lin، le tissu تاعو en lin بزاف شباب، فيه كاع les strass هنا كيما راكم تشوفوا. هذا شريتو جديد من عند جاتوان، كان en promotion، شريتو 8500 دينار. Voilà، ها هو سروالو لداخل كيفاش يجي بزاف شباب، élastiqué لداخل و porté بزاف شباب. Et pour les mules، شريت هادو كيما قلت لكم، شريت هاد les mules Zara بزاف شابين، en très tendance. وهاد le magnifique coffret جابهولي mon beau-père، نقولو merci beaucoup، il est vraiment magnifique. دوك نحلو ونوريه لكم داخل comment il se présente. Regardez-moi cette beauté, même le parfum تاعو بزاف شباب، وهاد la lotion pour le corps هايلة بزاف. Voilà، donc جات très très bien مع العيد، جات في وقتها. وحندير هاد les boucles وهاد le sautoir. ودوك خيروا لي البنات، est-ce que ندير هاد le sac ولا هذا؟ شكون اللي يخرج bien avec la tenue؟ هما في زوج يخرجوا، mais نتوما قولوا لي. Et pour le haut، حنلبس هاد le magnifique. وبزاف شباب لداخل. جاي كروفيت كيما راكم تشوفوا، pêche، la couleur تاعو بزاف شابه pour casser le tout. هذه هي. Voilà كيفاش جاني l'ensemble، جاني magnifique، انا عجبني بزاف. En plus مستور، شوفوا la veste تاعو من الفوق طويلة وهايل بزاف. Voilà، هنايا كنا رايحين نقبلو. مور ما كملنا قبلنا et tout، رحت عاودت وليت للدار، لقيت عمات راجلي جاو يقبلوا علينا وعلى عجوزتي. هنايا كانوا باتوا، donc درنا شوا في la terrasse، barbecue، شوينا اللحم et tout. وكانت عجوزتي تاني وجدت تشخشوخة بسكرية بزاف بنينة هايلة بالبزاف. Voilà، وتعشينا، كان عشانا هذا pour le deuxième jour. Le troisième jour كنت انا و mon mari معروضين في دارنا، donc deuxième jour جوزتو مع ناس داري و troisième jour جوزتو في دارنا، وماما تاني كانت عرضت جدي ومامي، جوزناها و ma cousine aussi، جوزناها هايلة. عبالكم البنات انا نحب بزاف هكذا اللمات والقعدات العائلية، j'adore franchement، j'ai vraiment kiffé. انا نقول لكم à la prochaine ان شاء الله. تهلاو بزاف روحتيكم وصحة عيدكم، ان شاء الله يتقبل منا ومنكم الاضحية et tout. وهذه هي، وان شاء الله يغفر لنا الذنوب والعقوبة العام الجاي و100 سنة. انا نقول لكم bye bye، gros bisous. ما تنساوش تحطوا لي des commentaires شابين وتقولوا لي من وين راكم تبعوني، اما ولاية ولا اما بلاد. هذه هي، gros bisous، bye bye.